مرحبا بكم في القناة ديالي. الاسم ديالي هو مريم اللي كيشاهدني لأول مرة. اليوم جيت لكم بواحد الوصفة اللي اكيد انكم غتحتاجوها في الايام اللي كتحضروا فيها لو ساندويتش. كنتكلم على خبز طورتيلا اللي هو الاساس العديد من الوصفات اللي كتعلق بالوجبات السريعة ولا الساندويتشات. اليوم غنوريكم كيفاش تصايبوه. ما كيحتاجش العديد من المقادير. غنحتاجو 350 غرام من الدقيق متعدد الاستخدامات. غنحتاجو الدقيق الذرة، كاين ما كيستخدموش ولكن ما يمكنش يتسمى خبز طورتيلا الا ما كانش كيحتوي على الذرة، وهذه هي الوصفة المكسيكية الأصلية. هنا غنستخدم 60 غرام من دقيق الذرة، غنضيف عليهم ملعقتين مائدة من السكر حبيبات، ملعقتين كبيرة من بودرة الحليب، ممكن تستغناو عليها وتضيفوا في المكان ديالها كأس من الحليب بمقدار 100 ملل. غنحتاج 10 غرام من خميرة الحلويات ما يعادل ملعقة مائدة. غنحتاج ملعقة شاي من الملح. غنضيف على هاد المكونات الجافة ديالي وغنقوم بالخلط ديالهم جيدا بحيث جميع العناصر انها تمتزج فيما بيناتها قبل ما نقوم بإضافة المكونات السائلة. أول مكون سائل غنقوم بالإضافة ديالو هو 50 غرام من الزيت النباتية، وغنقوم بالإضافة ديال 210 ملل من الماء. الماء هنايا ما دافي ما بارد، الماء اللي غناخذوه من الصنبور مباشرة. غنضيفو على الزيت وغنقوم بجمع المكونات ديالي. استخدموا ملعقة خشبية في الأول تجمعوا المكونات تقريبا كاملة، ومن بعد زولها واستخدموا اليدين ديالكم. ممكن تستخدموا العجانة الكهربائية، هذا خيار كيبقى لكم على حسب واش باغيين تربحوا الوقت ولا باغيين تتحكموا في العجين ديالكم، حيت اليدين كيسهلوا علينا اننا نعرفوا الدرجه اللي وصلت لها العجين في التماسك ديالها، وكنعرفوا امتى نوقفوا بالضبط. هنا هذا العجين من بعد ما جمعتها هذا هو الشكل اللي خاصو يكون عندها. ما كتحتاجش انني ندلكها، تقريبا واحد 8 ديال الدقائق كنجمعها وكنخليها في نفس الاناء. كنغطي السطح ديالو ببلاستيك غذائي وكنغطيه وكنخليه على جنب واحد المده تقريبا ديال 30 دقيقه. ذكروا بان العجين غالبا خاصو يحتاج انه يرتاح. في اغلبيه الانواع ديال المعجونات كنحتاجوا اننا نخليوها ترتاح على 3 ديال المراحل. هنا من بعد ما ترتاحت ليا نصف ساعه غنجبدها وغنشكلها كرات. انا الكرات اللي هنايا شكلتهم تقريبا كان الحجم ديالهم واحد 60 غرام. الا بغيتو تستخدموا الميزان عطاتني هاد الكميه، عطاتني 9 ديال الكرات. كنظن هذا هو الحجم المثالي اللي ممكن نصايبوا عليه الخبز ديال الطورتيلا الا بغينا نصايبوه من بعد على شكل ساندويتشات. غنخلي الكرات ديالي ترتاح عاوتاني واحد المده ديال 10 دقائق. من بعد فوق سطح العمل من بعد من مرات 10 دقائق او 15 دقيقه، قد ما كانت المده اكثر قد ما كتعطيكم نتيجه احسن. غناخذ الكرات ديالي غنقوم برش القليل من الدقيق، غناخذ مدلك غنحاول انني نفردهم بطريقه كل مره انني نقلب العجين، كل مره نغولها نقلبها للجهه المعاكسه باش هكذا نحصل على دائره اللي تكون موحده القطر. هانتوما كما كتلاحظوا هذه الدائره اللي حصلت عليها، اللي القطر ديالها ما خصوش يفوت لكم تقريبا القطر ديال المقلاة اللي نتوما كتخدموا عليها. السمك ديالها خاص ما يتزاوجش لينا واحد 2 مليمتر ولا 3 مليمتر على حد اقصى باش يعطيكم نتيجه مثاليه، باش ان داك الخبز ديال الساندويتش ما يكونش خبز اللي هو غليظ، يكون خبز اللي هو رفيع في السمك ديالو. انا غنحطها فوق المقلاة اللي هي ما تتلصقش وفوق نار هادئه. على كل جهه غنقوموا بالطبخ ديالها
المدة ديال الخبز ديالها ولا الطبخ، حيت هي خبز، الطبخ ديالها على واحد المدة ديال 3 ديال الدقائق كحد أقصى. يعني كما كتشوفوا الفقاعات بدات كتشكل لي، هذيك الفقاعات هي اللي كنقلب عليها خاصها تشكل، عاد نقوم بقلب العجين ديالي للجهة الأخرى باش يكمل النضج ديالو. هنا أنا ما كنحاولش أنني العجين ديالي يكون عنده لون بني ذهبي، أنا العجين ديالي خاصو يبقى طري. داكشي علاش غتلاحظوا بأنني غير غنقوم بالتشميع ديالو، ماشي حتى لدرجة أنه يكون طيب، حيت إلا طاب ولا قاصح ما غاديش يعاونني في اللف ديال لي ساندويتش ملي غنقوم بالإعداد ديالهم. هنايا كنوجد منديل اللي غنقوم فيه بالاحتفاظ بالخبز ديالي باش يبقى في قوام طري، ما ينشفش ليا، حيت الا تعرض لدرجه ديال الحراره ديال الغرفه ولا ديال المكيف ديال البلاصه اللي انايا فيها، غتكون عندي نتيجه اللي هي ماشي مثاليه في الاخر. غير كملاحظه، انا هنا راه مسرع الفيديو ديالي، ولكن الوقت اللي قلته خاصكم تحترموه للنتيجه اللي تكون تقريبا نفس النتيجه اللي انا حصلت عليها. هنا من بعد ما مرات المده ديال تقريبا 2 ديال الدقائق ونصف، غنقوم بالازاله ديالها وغنحطها في المنديل ديالي وغنغطيه. هنايا غنعاود نوريكم نفس المرحله اللي قمت بها، خدت الدائره اللي قمت بالفرد ديالها. هانتوما كما كتشوفوا انا مسرع الفيديو، ولكن هادوك هما الفقاعات اللي خاصها تكون لي على السطح. هذيك الفقاعات هي اللي كتبين لي بان العجين كان ناجح، وفي نفس الوقت كنحصلوا على النتيجه المرغوبه. غنقوم بالقلب ديالو للجهه الاخرى، ونفس الحاجه غتطرى على الجهه الاخرى، وان حتى الجهه الاخرى غيتشكلوا فيها فقاعات. من بعد ما كتكون مرت الوقت ديال دقيقتين ونصف كنعاود ناخذهم. ولكن كما كتشوفوا انايا عجنت الكميه اللي كانت عندي طيبتها كامله، اللي هي 9 ديال الكرات. هذا هو القوام اللي خاصكم تحصلوا عليه. ما كنوصفش لكم ان هذا احسن بكثير من الجاهز اللي كناخذوه من المراكز التجاريه، اللي ما كنكونوش عارفين كيفاش تعجن، المكونات ديالو كيكونوا فيه محسنات ديال الذوق وحتى مواد رافعه، ما كنعرفوش حتى القيمه الغذائيه ديالو. احسن شيء هو انكم تقوموا بالاعداد ديالو في المنزل، صحي 100%، الاحتواء ديالو حتى على الذره. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تشاركوا في القناه ديالي الا كان اول مره كتشاهدوا الفيديو، وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم الجديد، واي فيديو نكون حطيته تكونوا نتوما الاوائل اللي كتشوفوه. كنتظر التعليق ديالكم ايضا، ونشوفكم ان شاء الله مع فيديو جديد ووصفه جديده.